ويمكن ده اللي بيضايقك أحيانا بدون سبب، السر اللي جواك، الكلام اللي محفور جوانا اللي بنسمعه لنفسنا كل يوم بالليل، الكبت المتكلم بصوت عالي جوا دماغنا، الردود المتأجلة مستنية المواقف تتعاد عشان تتقال بصوت عالي، لكنه كبت مضر للصحة. مش هتنول مراد كبتك الغتت، مش هتتسمع وانت مش عايز تتكلم. ضحكتك بقت مليانة حكاوي، عياطك ما بقاش يتصدق، سكوتك ما بقاش يشد الانتباه، كلامك بقى يشبه سكوتك. الحكم بيبقى من غلاف الكتاب، وانت غلافك مجرد صورة هادية. الناس بتحكم على صورتك الواضحة. الحقيقة الصعبة ان اغلب الناس بتكسل تقرأ ملامحك عشان تقرأ كلامك او تركز مع عيونك. الحقيقة الاصعب ان في الغالب انك ما بتاخدش بالك انك انتهيت الا في اخر ثواني. محدش هيفهم اللي ورا الكلام اللي بين السطور، محدش مهتم جدا بألغازك. صرختك الأخيرة دي أول حاجة تتسمع لك للأسف، لكنك لازم تكون غاوي تمثيل عشان تتصدق. التمثيل دلوقتي بقى شيء مهم، اللي هو انت لو ما بينتش بكل الطرق انك متألم فمحدش هيصدقك. وانا هنا اقصد بالتمثيل انك توضح تعبك كويس بدون زيادة او كبت اي وجع. فكرة خوفك من ان الناس بتركز معاك زيادة فدايما واخد حذر ودايما بتخاف تتكلم. السر ورا ده ان في سر انت مخبيه جواك، سر انت بالغت في الحفاظ عليه بعيدا عن كل الناس. السر اللي مخبيه ورا قلبك ده يمكن تنساه مع مرور الوقت، لكنك هتبقى أسير عادة مبالغة الكتمان والكبت. هتوصل لمرحلة انك مخبي حاجة مش عارفها، هتتصرف تصرف اللي فقد شيء عزيز عليه لكنه مش عارف هوية المفقود. ويمكن ده اللي بيضايقك أحيانا بدون سبب، السر اللي جواك، سواء هو على بالك أو غايب عنك، لكنك لازم تتكلم. في فرق بين رغبتك في العلاج وخوفك من العلاج، دول فكرتين بيحاربوا بعض، والحرب دي بتيجي عليك بهزة نفسية حادة. في ناس مش عايزة تفشي سر مرضها، يمكن حبا في متعة المرض. أغلب الاضطرابات بتيجي نتيجة صدمة عنيفة ما قدرتش تتحملها، لكن مفيش حد غيرك هيحول الحلول اللي في الكلام لأفعال غيرك انت. افتكر في كل مرة بتحاول تمشي فيها صح انك تغلب حنينك للطريق الغلط اللي هيرجعك لنقطة الصفر، شايل كمان احساس بالذنب. وان لنفسك عليك حق. مهم جدا انك تاخد بالك ان ممكن يكون ده الوقت اللي تخرج فيه اللي جواك، او انك تاخد هدنة، حتى لو وسط مشاغل ولعبكة ولو وسط بهدلة الدنيا. عادي ممكن تقرر توقف كل حاجة كام ساعة، ويمكن كام دقيقة هي اللي تفرق، وفكرة تجيلك بقرار يغير حياتك للأحسن. الكبت شيء مستخبي حتى من نفسك، فلازم تدور عليه. أحيانا بيبقى اللي قصادك بيصرخ الصرخة الأخيرة وانت فاكر انه بيتريق. ما تستهونش سكوت أحدهم، ما تعملش نفسك تقيل قصاد حد بيبين ضعفه. طول ما انت عندك طاقة تسمع بلاش تتكلم، واسكت عشان غيرك يعرف يقول. تصحبك السلامة.